بسم الله الرحمن الرحيم. بجوار مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوجد هذا المسجد المبارك الذي وضع في مصلى عيد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويسمى بمسجد الغمامة. وهذه المنطقة تسمى بمنطقة المصليات، مصليات العيد، عبر الأزمنة المختلفة، زمن النبي عليه الصلاة والسلام، زمن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وسيدنا عمر بن العزيز أرخ لبعض هذه المواقع ببناء هذه المساجد أو بعضها، فهذا مسجد الغمامة بجوار مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومقابله مسجد أبي بكر. ما شاء الله الحمام كثير جدا. هذا مسجد أبي بكر. يروى أن سيدنا أبا بكر رضي الله عنه كان يصلي هنا صلاة العيد بالمسلمين. كما نعرف في التاريخ أن الخليفة هو الذي يؤم الناس في الجمعة ويخطب فيهم الأعياد والمناسبات. ومقابل هذا أيضا في الجهة الأخرى نرى قببا بيضاء مع صومعة بيضاء. هذا المسجد هو مسجد الإمام علي، وروي أن الإمام علي عليه السلام صلى فيه مرة واحدة صلاة العيد. كل هذه المصليات هي بالمقاييس المعاصرة قريبة من مسجد النبي عليه الصلاة والسلام، لكن حينما نقرأ في الأحاديث وفي الروايات أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يخرج خارج المدينة ليصلي بالناس العيد، وصلاة الاستسقاء أيضا كانت تقام هنا بمكان هذا المسجد. حينما نقرأ هذا الكلام نعتقد أن المسافة ربما بالكيلومترات، لكن المسافة بين هذا المسجد ومسجد النبي عليه الصلاة والسلام الذي نراه في الأفق ما يقرب من 500 متر. ومعظم مساكن المدينة النبوية يعني كانوا بجوار المسجد. المسجد كان عبارة عن يعني بناء صغير تحيط به بيوت الصحابة وبيوت المسلمين من كل جانب. أما الآن فقد اتسعت أطراف المدينة المنورة وأصبحت مدينة كبيرة. وخلف هذا المسجد يعني مسجد الغمامة يوجد مسجد بني تقريبا بنفس الطريقة وبعيد بضع مئات من الأمتار، ينسب إلى الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وقيل أيضا أنه صلى فيه العيد، لذلك سمي ذلك المسجد باسمه رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وطلعت في بعض الكتب عند بعض المحققين والباحثين في معالم المدينة النبوية وفي تاريخها أن النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا انتهى من صلاة العيد كان يذبح أضحيته تقريبا حسب ما ذهب إليه بعض الباحثين تقريبا وراء هذا الشباك الحديدي. سأذهب إليه إن شاء الله تعالى. وعن اليسار يعني تحت هذه المظلات الشمسية كان يوجد سوق المناخة، هو سوق المدينة الذي بناه النبي عليه الصلاة والسلام وافتتحه بعدما هاجر إلى المدينة. وجد اليهود يتحكمون في الاقتصاد ولديهم سوق، فأراد أن يستقل من هذه الزاوية فجعل لهم سوق كان يسمى بسوق المناخة، كان يوجد في هذا المكان. وقبل سنوات قليلة كان الناس يبيعون هنا، لكنه الآن لم يعد هناك أحد. قلت النبي عليه الصلاة والسلام قال بعض الباحثين أنه كان يذبح أضحيته عند هذه الحدائد أو الأعمدة الحديدية التي نراها في الطريق تقريبا هنا.
كان النبي عليه الصلاة والسلام يذبح أضحيته. وهذه مساحات المسجد، كلها مساحات للمسجد النبوي، وهذه صوامعها. والمسجد يمتد ما شاء الله لمسافات طويلة، جهة الشمال وجهة الغرب وجهة الجنوب، لأن المسلمين من عهد الصحابة رضي الله عنهم لم يوسعوا المسجد من جهة القبلة، والقبلة في المدينة المنورة هي جهة الجنوب. المدينة توجد جنوب مكة التي فيها الكعبة. قلت لأن النبي عليه الصلاة والسلام دفن في بيته، والذي كان ملاصقا للمسجد. تمت بعض التوسعات في عهد الخلفاء الراشدين من الجهة الجنوبية، لكن من ذلك الزمان لم يجرؤ أحد من خلفاء وملوك المسلمين أن يوسعوا المسجد من هذه الجهة الجنوبية، حتى لا يكون قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم في أو وسط المسجد. لكن عمليا الآن القبر النبوي الشريف يوجد داخل المسجد وداخل جدران المسجد، وتحيطه جدران أيضا داخل المسجد، ولا يستطيع أحد الدخول إليه، يسلم عليه من الخارج عبر شباك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.